آه آه آه. معكم MC أعظم راب. ربك يهديني. انا اصلا من قاع الارض، صدقني لو وقفت بوشك لاشفط الاكسجين اللي بصدرك. اذا جربت تلعب معي صدقني رح كون نهاية، لانه هي هي البداية. فصون شرفك لانه شرفك رح ينعم قدامي، اهانة ما نهاية. مجبور عليك انك تحترمني، كلمات ملغمة بمعاني فبتفجر فكر لساني برش رشة رشة ما إلا حلة وحلة إذا بتحلة، وهذا هو حالة. أنا بحطم وبرجع بضرب بنط وما بحطه، إذا ضربتك برجعك وموتك بحطم لك أحلامك اللي بنيتها. حبت أعطي تحذير للصحة اللي بنيتها، وعيش الديش لينبت الحشيش. ضربة مني بتنهي مستقبلك، بتسبب لك العقم، وانت مثل سعر المني اللي لما بحلم بفرزه لك. ايه انا MC أعظم راب، اذا ضربة ضربة بعمل لك تاكي فتر حدرقة درقة بسبرقة درقة، ففك عن انا وروح الكافيرنا. لك ايه انا لما بضرب ضربة بعطس عطسة بمسك بصقة، انت بتبص رمايتي لانه ما بيطلع لك معي ولا معك اللي فيه قنبلة، واذا انفجرت ممكن تنهي العالم. صوتي بوصل لجوات عروقك بيخليك تهز هزة حلوة. انا لما بضرب برجع مو مشان قوتي، لا من شان قوة العقل اللي فيني. انا عندي افكار اذا طرحتها ممكن تعمل دمار شامل حتى توصل للزلازل فوق 17 هزة. انا بعطيك جرعة بخليك تنسى الاسى اللي فيك وتغيب، انا قنبلة مؤقتة. سامحني إلهي يلي رح صير، بحرق عدو بنفيه ما بيلحق يتنفس فورا منزل فوق بطيح، بس هذا مو كافي لازم امحو من الساحة ويختفي. تعلمت بالحياة انه ما في فيه، بس في صاحب بيفديك الجحيم. انا اذا حطيتك ببالي ما تسألني شو رح ساوي، لانه ممكن انفيك وخلي جريمتك يحتر فيها الطب الشرعي. انا سلاح قاتل مفرد بالمبرد، ببردك بيحميك وبيفندك وبيغليك وبعدين بيعدي بيتسلف فيك. انا اذا حطيت حدا ببالي بغمزه غمزه بعدين بقطعه مثل اللحمه، بعدين بوديه لامه مثل العنزه. Yeah، كان معكم MC أعظم راب. ربك يهديني.